Tout de suite مع بعضنا نمشيو بوجمعه sportive. بوجمعة sportive. بوجمعة اليوم باش يحكي لكم على منتخبنا التونسي اللي ما نعرفش بصراحة شكون اللي انتخبه. البارح النشيد الوطني بكلها واقفة، ما فما حتى حد يده على قلبه، وما فما حتى حد يعاود مع النشيد، واقفين في ال terrain وقفة رجل واحد وقبضة كالحديد. لو كل الرجال أصبحوا رجلا واحدا، وكل الأشجار أصبحت شجرة واحدة، وكل البحيرات أصبحت بحيرة واحدة، وكل الفؤوس أصبحت فأسا واحدا، ثم جاء الرجل الواحد وأمسك بالفأس الواحدة وضرب الشجرة الواحدة ضربة واحدة، فوقعت الشجرة الواحدة في البحيرة الواحدة. أكيد هيحصل طرطشة كبيرة أوي أوي. في الحقيقة واحد مخه في المرواح، والآخر وقتاش يوفى النشيد ويقعد، وواحد وقتاش يخرج من تونس ولا يكور في مدريد. منتخبنا خسر البارح ثاني اللقاءات الودية contre المغرب في المغرب، والماتش الأول في تونس خسرنا ضد الكاميرون بنفس النتيجة 1-0. معناها في تونس نخسروا وفي المغرب نخسروا، وركزوا لي على كلمة بلاش، على خاطر تونس عندها 3 ماتشوات بلاش أهداف. منتخب وطني بلاش روح وطنية، منتخب وطني بلاش إقناع، منتخب وطني joueur فردة rose وفردة vert، هذاك اللي رناه من الإبداع. منتخب وطني بلاش كورة وماتش كورة بلاش كورة، ومؤشرات برشا ضرب وبرشا غورة. 4 انذارات لمنتخبنا و0 انذارات للمروك، 2 تغييرات اضطرارية للمغرب، وميسالش خلينا نقولوها منتخبنا البارح من غير طموح، ومعنا وين نوصلوا على منتخب هكا وتشكيله كي تشكيله البارح. اخرتها جبنا attaquant باش يماركي لنا، يا اخي ماركي لهم وما اقنعناش. نحكي على سي حمزة يونس، يوم لا بونتو يوم لا بونتو ما يتنساش، بلاش المساكني وساسي. المنتخب يعاني ويقاسي. كاسبر جاك اليوم ماهوش كاسبر جاك التسعينات، كاسبر جاك توا بات وديعا لا يجرأ على فرض كلمته واختياراته. كاسبر جاك توا اللي ياخذ في 25,000 يورو شهريا خذام منتخب وما عطاش من الاخر وعلى الاخر ومن غير نقاش. اللي ريناه البارح والواحد بلاش خسارة من غير كورة ما تتنساش، كيفاش وعلاش ما يهمناش. يا شيخونا كورة من الاخر، يا حتى تصفيات ما حشناش. واللي يقولوا لي match amical يا ابو جمعه ما تكثرلهاش، نقول لهم تونس ثم تونس ثم تونس ثم تونس. تفكروا تاريخنا اللي ما يتنساش. ويا وديع يا جريء، تكتيك ولا تكنيك، تقداش من راجل بالله باش يدخل ال clinique، دم وسكر وغزول، تي بالسيف نعدي فيه ال rubrique، وجه احمر والغش كبير ربي يهديك. ويا joueur اغزر النجم اغزر الهلال يخليك، تفكر طارق والشتالي واللي فات وراه الشعب بكله يتبع فيك. ويا كاسبر جاك اسمع بوشناق باهي ليك، وافهم وحدك وارحمنا بجاه والديك. لازم تكون تكتكجي ابني تكتكجي، وبالتكتيك يا متكتك تك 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 بين التكتك كل المسائل. وكل شيء انتو فيك يا معوض الا التكتيك، كل شيء انتو فيك يا معوض الا التكتيك. يا مساكني يا عكاشي يا سليتي يا حدادي يا شعلالي يا معلول يا بن مصطفى، تفكروا الشعب، تفكروا ولاد حومكم، تفكروا البلاد، تفكروا العالم، تفكروا تونس. هذايا هو التكتيك. بوجمعة ينصح ويفيق فيك. الكورة يا نسري يا غالي تواتي فيك، غير اعطيها حقها أطاو تعطيك وترضيك. ويا تونس يا نجمة يا هلال مانيش مسلم فيك، كل شيء فهمته بيك يا معود إلا التكتيك. هيا أنا راجع أرعى الغنم واحكي القصة للغنم، وبلكي إن فهموا الغنم وفهموني يا كاسبر جاك، أطاو نرجع ليك. بوجمعة sportive.